السلام عليكم ومرحبا بكم في القناه ديالي. كنتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم، تفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد. اليوم ان شاء الله غادي نقدم معكم كيكه بارده كتجي رائعه في المذاق، وكذلك كتصلح للفطور ولا للسحور. كنتمنى انكم تبقاو معي باش نوريكم المقادير. الجينواز غندير 4 ديال البيضات، عندي 7 معالق ديال السنيده خمره، يعني ديال الحلويات وفاني، وغادي ناخذ 7 معالق ديال الدقيق. ندوزو على بركه الله. غادي نبداو بسم الله. هنا عندي فاني، غادي نضيف سنيده 7 ديال المعالق، وغادي نبدا نضرب مزيان. من بعد ما ضربت البيض مزيان غادي نضيف 7 ديال المعالق. بسم الله. واحد الله، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة. غادي نضيف خمارة يعني ديال الحلويات، دغيا كتوجد معنا وكتجي زوينه وبارده. يعني ما كنتمنىكم انكم تجربوها. صافي كتكون بحال هكا. غادي نديروها في القالب ديالها. ديك الساعه غادي نديروها في الفران طيب. غادي نخليوها 10 دقائق، يعني حتى 15 دقيقه ما كاملاش، وغادي نطفي عليها. هنا جبت يعني داك الورق الطهي من تحت. كيف ما كتلاحظوا معايا هنا رشيته بشويه ديال الدقيق باش غادي ندير فيه الكيكه ديالي ولا العجين. بسم الله على بركه الله. غادي ندخلها الفران على درجه الحراره 180 درجه، ومن بعد ملي يطيب غادي نرجع لكم وغادي ندوزو نصاوبوا لا كريم اللي غادي بالنسبه هنا غادي الطبقه الاولى اللي غادي نديرو، غادي نحضر معكم كريم باتيسير. يمكن اللي يعني اللي بغى يصاوبها بالحليب والبيض يعني يصاوبها. انا فضلت انني نديرها بالبودر. كريم باتيسير كيف ما كتشوفوا هنا المقادير. عندي هنا 4 معالق ديال سكر سنيده. هنا 2 معالق كبارين ديال البودر ديال كريم باتيسير. كنضيف الكريم باتيسير ديالي تقريبا 2 معالق كبار. غادي نضيفهم على سنيده، على 4 معالق ديال سنيده. والحلاوه كتبقى اختياريه، يعني بغيتو يعني ما كيبغيش الحلاوي بزاف ينقص شويه سنيده. هنا كنضيف على الخليط كنضيف تقريبا نص لتر ديال الحليب. كنخلط المكونات كاملين. غادي نضيف هنا الروح ديال الليمون، كيجي يعني زوين في هذه الوصفه هذه مع لا كريم باتيسير ومع الطبقه الثالثه اللي غادي نرافق بها.
غادي نخلط المكونات كاملين مع بعضياتهم باش ما تشكلوليش كويرات وغادي ندير الخليط فوق النار، يعني غادي نبقى مع التحريك حتى يعقد لينا الخليط. هنا غادي نضيف كيبقى يعني النكهات كتبقى يعني على حسب الذوق ديال اي واحد. هنا غادي نضيف فلون ديال الفاني، يمكن لكم نتوما تعوضوه باي حاجه بغيتوها. يعني غادي نخلط مزيان باش ما يبقاش دوك الكويرات ديال الفلون، وغادي ندير الخليط فوق النار. من بعد ما وجدت لي الكيكه ديالي يعني 10 دقائق طفيت عليها، ما خداتليش الوقت بزاف. كيف ما كتلاحظوا شوفوا كيف جات زوينه واسفنجيه، يعني جات زوينه وطايبه يعني من جميع من جوج جهتين. عطلت هاد الساقل باش درتها في الاول باش دوك الشوائب اللي كيكونوا ديال العجين اللي كيبقى ما يضيعوليش الديكور ديال لا كريم. هنا غادي نجيب واحد الطوسيل وغادي نوضع فيه الكيكه ديالي بحال هكا. يعني وغادي نزير مزيان وغادي تاخد الفورمه ديال الطبسيل. غادي نبرك عليها شويه، راه جات زوينه واسفنجيه، طريقه سهله ما فيهاش بزاف د المقادير. وضروري هي راه ما درناش فيها الزيت، ضروري خاصنا نسقيوها بالحليب وسنيده، يعني خاصها تكون شويه حلوه. غادي نجيب كاس ديال الحليب، بسم الله. غادي ندير معلقه كبيره ديال سنيده، غادي نخلط مزيان وغادي نسقي الكيكه ديالي. كنظن ان الصوره واضحه. نسقيو حتى الجوانب باش ما كيبقاوش ما يقصحوناش. يعني راه مازال تشرب هاد السوائل كاملين غادي تشربوهم، ما غاديش يبقاو. بارك الله. هنا لا كريم باتيسير ديالي اللي وجدات اللي طيبت معكم هي وجدات. من بعد ما كتوجد غادي نكبها فوق منها، يعني خليتها تبرد شي شويه وغادي نصب الطبقه الاولى. يعني هنا كنقادو الجوانب وغادي نخليها تبرد، غادي نغطيها وغادي نخليها حتى تبرد مزيان وتشد في راسها. عاد غادي نزيد الطبقه الثانيه وغادي ندوزو دابا نحضروا في هذه المرحله هذه. غادي ندوز باش نحضروا الطبقه الاخيره اللي ديال الكيكه. هنا عندي ربع ديال لتر ديال الليمون، عصير الليمون. هنا 2 معالق كبار ديال مايزينا، وكذلك غادي نضيف
يعني 4 المعالق كبار ديال سكر سنيده. كيف ما كتشوفوا معايا هنايا عندي واحد 2 3 4. غادي نضيف نشا يعني مايزينا 2 معالق كبار انا عابراهم. غادي نضيف هنا العصير وغادي نخلط المكونات كاملين وغادي نديرهم فوق النار. وغادي نضيف ليهم كذلك ساشيه ديال الفلون فاني. بعد ما بردات لي مزيان الكيكه ديالي، يعني كيف ما كتلاحظوا بردات مزيان، غادي نجيب الخليط ديال الليمون اللي درت فوق النار يعني حتى تجمع، وغادي نديرو فوق الكيكه ديالي كطبقه اخيره. كنبقاو نقادو الجوانب باش الكريمه تمشي في يعني كاع البلايص. غادي نزين يعني الطورطه ديالي غادي نزينها باي بسكوي عندكم. يمكن لكم انكم تاخذوا اوريو ولا يعني غادي نديرهم هكا. هذه واخا مهرسه غادي نديرها في الوسط، معليش غادي ندير باني وندير في الوسط بحال هكا. هذا هو الشكل ديالها النهائي. كنتمنى انها تعجبكم. تحيه بارده كتجي رائعه في المذاق. انا غادي نخلي لكم يعني نقسموها تشوفوا كي جات من داخل كتجي رائعه. يعني كيف ما كتشوفوها كيف كتجي رائعه. تحليه بارده يمكن لك انك ديريها مع عصير ولا قهوه كتجي رائعه كما كتلاحظوا. كتجيب طبقات ويمكن لكم تزينوها كيف ما بغيتو نتوما، كيبقى لكم الاختيار. كنتمنى انكم هاد الوصفه تعجبكم، هاد الطريقه تعجبكم وبصحه وراحه، وان شاء الله الى وصفه قادمه.